اسمعك اسمعك. أول شغلة نحن بقرية الحسو محررة طبعا بجهود رفاقنا وأبطالنا الشجعان. هلا جاهزين الرفاق طبعا تبع الصادرية، بدنا نقتحم قرى الدواعش ونحرر المناطق من هالإرهاب، والشباب كلهم همة. تمام. أهميتها يعني أول شغلة بدنا نرفع هالظلم عند هالشعب الموجود هنا، لأنه صار له فترة عم بيطالب بينا يعني. ثاني شغلة يعني بدنا زاد هنا نحط الأساسيات لمنطقتنا يعني بدنا نأسس هنا زاد هنا هيكلية ديمقراطية، فلذلك بدنا نحررها مشان نسوي هالهيكلية الديمقراطية. Ev dem heftîk me dest bi hemleyê kiriye, bi dehan gund me rizgar kirine, bi sedan sivîl me rizgar kirine û niha hîn jî em pêş dirin, gel hêviya me ne ku em wan rizgar bikin. Bi moralên zehf xurt em tevlî hemla xwe bûne û înşallah em ê van gundê dîtir jî kê rizgar bikin. Hedefa me esas ji xwe Dişîşayê, em ê biçin bi xwe Dişîşa û gelê Dişîşayê rizgar bikin. هلا احنا بس نرتاح وما نعيش 5 سنين واحنا متعانين بيه، واحنا يوم متعانين خالص. 5 سنين صارنا، 5 سنين لكنا الهلاك يا بنت الحلال. شفنا خالص يعني أنا خالص ضقت المرار، ضقت المرار، شربته بحلقي، جرعته بحلقة، خص أني بالخص أني على خط النار خالص. هذا نيجي بيوتنا هناك تروح تشوفينهن، دمرونا دمار خالص. كنا نتمنى هاي اللحظة بس تجون ونشوفكم، بس ضقنا حياة، حياة مرة.